دابا هذا هانتوما الاخوان، الزيت ها هو دا ليا سطل، ها هو كمير دا ليا سطل، ها هو محمد السادس لقى ليا شي حل. ما بقاش باغي نولي مغربي، انا ما بقاش باغي نولي مغربي. نزلت من الطوبيس قلت غنصلي ونبدا نترزق على الله. جا مرده هو وعشيرو هنا بكاسكاط. انا اول مرة غنخدم هنا في هاد القنصل الاخوان، فكتبعوني في الفيديوهات. هز ليا سطل، ركب في طوموبيلتو، نزل الفلاكه بدا المسجد حسن الثاني. اش بغاونا نديرو الاخوان؟ مشيت حرقت، مشيت درت اي لعيبة ويدوني الحبس. دابا الاخوان هذا هو الحل اللي بقى، اما كندوز ديال بنادم. هز ليا السطلي، نزل في la cave، يلا باغي نترزق على الله. chantier عمومي، اش كندير انا؟ مريحه ليها الاخوان، ما دخلت بها الجامع، ما دخلت بها la cave. هز السطل حدا راسو زاد. اش بغاونا نديرو الاخوان؟ الله اعلم. وكتقول لي المغرب، المغرب زوين، دير دير، يلا زعما نوينا جايين في خاطرنا نترزقوا على الله، نصليو ركعاتنا ونتوكلوا على الله اخوان. حيت ما مرة ما جوج تعدوا في هذه البلاد، كيشوفوك درويش خدام بالحلال كيتعداو عليك، كنتي بزناس شفار كيسرحوا لك الطريق. هي هذه البلاد الاخوان. وكندويو بالحرقه وجمعه مباركه، مالين الوقت عندنا معديين، حكومة شفاره ومحمد السادس. كندويو بحرقه، انا مريح هنا، داو لي سطل ديال البريوه، ما راني بزناس، ما راني شفار، ما راني كندير والو. تعداو عليا الدولية ديالي والحكومة وبالكيران واخنوش. شفاره عندنا هادو شفاره. محمد السادس لقى لي شي حل. ما بقاش باغي نولي مغربي، انا ما بقاش باغي نولي مغربي، حيت هاد البلاد معديين. شفروا لينا التليفونات في الفنادق، تعداو علينا. اش بغاونا نديرو؟